هاي الامرأة اللي هواي تتعب بشغل البيت خل تسمع هذا الحديث عن النبي صلى الله عليه وآله. أيما امرأة رفعت من بيت زوجها شيئا من موضع إلى موضع تريد به صلاحا. أي مرة ببيت زوجها وتشتغل، شالت حاجة من مكان خلتها، جاي ترتب مثلا، هذا أبسط شيء، أبسط عمل بالبيت، أنه شالت حاجة من هنا لهنا حتى ترتب البيت. شنو الأجر؟ شنو الأمر اللي تحصل هذه الامرأة؟ نظر الله عز وجل إليها، ومن نظر الله له لم يعذبه. الله الله. النبي صلى الله عليه وآله يعلمنا، يقول هاي الامرأة اللي ببيت زوجها بس شالت حاجة من مكان خلت بمكان آخر، الله عز وجل راح ينظر لها نظرة كلها رحمة، كلها رضا. هاي النظرة تكون سبب أنه لا يعذبها الله عز وجل. سلام سلام حبوباتي، ان شاء الله راكم كامل لاباس. ان شاء الله في هذا الفيديو نلقاكم كامل مهنين. نرحبوا دائما بالمشتركات الجدد اللي في القناة، نقول لكم دائما مرحبا بكم. مشتركات القدام نقول لكم نتوما العميره، نتوما jamais نتخلى عليكم. voilà، اليوم روتين جديد، وعلى بالكم دوك نقول لكم بلي والله العظيم غير كنت مريضه. شوفوا سبحان الله، هذا العام واش جوزت مرض انا وراجلي غير ربي لي يعلم. نوض انا يطيح هو، نوض هو نطيح انا، يا la grippe يا ظهرنا يا حاجة، يعني المهم كاينه حاجة الحمد لله هكذا ولا اكثر. voilà، دائما تخلوا لي في les commentaires ما تطوليش علينا. si شوفوا راني نحاول قدر المستطاع نديركم des routines هنا في اليوتيوب، ودائما راني نخليكم الانستغرام ديالي اللي دائما نكونوا شوية فيه active على اليوتيوب. اليوتيوب يسحق مونتاج يسحق، mais الانستغرام non ما يسحقش. يعني دائما نكونوا actifs فيه اكثر من اليوتيوب. voilà، هنايا كيما راكم تشوفوا نسيي كيفاش نوفق بين الخدمة واليوتيوب والدار، bien sûr كيما على بالكم. انايا كنت جيت من الخدمة، درت طبيخه الله الله كما يقولوا، وكنت هذاك النهار اللي خدمت كان عندي نهار من قبل ما خدمتش خاطر كنت مريضه كما على بالكم كما قلت لكم. انايا وراجي كان يتفرج هكذا في فيسبوك ويجي انايا السخاف ديالي. على بالكم انا راجي ما كاش واحد كما يقولوا سطايفيين، يعني هو سطايفي يسخف يسخف على الماكلة. كي يشوف هكذا des vidéos تاع الماكلة ونقولوا على بها الناس يديروا les vidéos هكذا تاع الماكلة، حاجة اللي يشوفها يقول لي essaye نديرها، ديريها سيها، même ماشي مالفا نديرها، ما يقول لي سيها recette جديدة. كان يشوف واحد التركي ودار هاد la recette، وهادو مال الاتراك راكم كاين بلدان هكذا الترك وسوريا وكامل ياكلوا صباح، alors يديروا هديه ياكلوها صباح. ما نكذبش عليكم انايا دقت منها mais عجبتني، mais قلت له هذه ماكله تاع الصيف ماشي تاع الشتاء، mais قال لي ديريها لي، درتها له. شوفوا البنات، هديه تقلي طوماطيش برك، ومن بعد ديك ديري زوج حبات بيض، تسكرفجي فيها الثوم هذاك البيض، وديري فيها thon، mais thon يكون tomate، parce que ما ديرش thon يكون تاع الزيت، ما ديرش thon tomate على خاطر déjà كاين طوماطيش. alors درتها له جات بنينه، وهو déjà يموت على الماكلة جديدة. شوفوا انا نحب راجل وكال، ما نكذبش عليكم، ناس تحب راجل زعما عنده طوموبيل عنده دار عنده، نحب راجل يكون ياكل، نحب هكذا واش طيبي ياكل، ماشي اللي يتشرط في الماكلة، parce que انا الصامطه في الماكلة، ما نكذبش عليكم انايا الصامطه. انا كما يقولوا دائما انا ما نحبش روحي، انا روحي ما نحبهاش، على خاطر ما يمكن نخرجوا هكذا restaurant راجلي ياكل هكذا مواكل جداد، ياكل هذاك اللحم تاع الماعز، ياكل اللحم فور ناكل معاه انايا، mais انا لا، لا ياكل هذيك الماكلة تاع السوريين ياكل. انا في السوريين واش ناكل؟ ناكل غير شيش كباب، mais هو لا لا ياكل هذاك الملفوف ديالهم. انا كي نخرج نحصل واش ناكل، غير اللحم ولا حاجة العزيزة هكذايا اللي نعرفها واللي ما ناكلها، mais بصح هو non اللي ياكل اللي جا الحاجة ياكل حاجة جديده. فهمتوا كيفاش؟ genre انا كي نروح نكوموندي حاجة اللي نعرفها، mais بصح هو لا لا ياكل حاجة دائما جديدة، ذواق يعني. وانا نحب هكذاك، même كي نغنجق كاش recette جديدة يعني ما نخافش عندي شكون ياكلها بصحته. نحب هكذاك كي يكون ياكل هو نقول له كل كل وتعجبو، surtout كي تكون حاجة تعجبو. alors هادية ولا غير خرجت مليحة هايلة، surtout في الصيف. يعني كنت عجزانه نديرها له، mais كي قال لي ديريها لي ديريها لي، قال لي déjà يا خالد روحي روحي ديريها. انت. انت تحبي تصوري ديريها même temps، صوريها، بارطاجيها مع صحاباتك. قلت له يا خلاص، ما درت لك courage كي قلت لي صوريها. Alors هنايا نط درتها له، وكانت الدار، ما نكذبش عليكم، هذا النهار خدمت وجيت الدار كانت ربي غير ربي يعلم بها. شوفوا خياتي، دوك نحكي لكم، ما كاش حاجة تخونك في هذه الدنيا قد كي تخونك صحتك. والله اللي يحب يخرج من حياتك غير يخرج، سواء يخونك راجلك ولا تخونك صاحبتك ولا يخونك la famille ديالك. انا نقول لهم اللي يحب يخرج من حياتي الباب مفتوح عليه، اللي يحب يروح يروح، الله يسهل عليه. mais الصحة كي تخونك، والله العظيم. شوفوا، انا عندي problème تاع l'arthrose ينسى. شوفوا، اللي عندها صحتها وما هيش مريضه تحافظ على صحتها قدر المستطاع. والله شوفوا، انا شوفوا كي كنت مريضه كيفاش الدنيا، دوشت انا، دوش هو، قعدت الحالة هكداك، sortie de bain تما، salle de bain، séchoir، كيما نشفت شعري قعد هكداك. يعني ما كاش واحد حيجي يرفد موراك ولا يقول لك. انا شوفوا l'arthrose ديالي كيفاش، انايا عندي دوكاتيك l'arthrose. كيفاش l'arthrose حكمتي؟ كانت بدات توجعني رقبتي هكذا كي يكون نخدم شغل، mais بصح نفورسي. هذه الغلطة اللي درتها. Alors نتمنى نتوما تاني بعد شهر وحده كي تمرض كاش مرض صغير كي ما تفرسيش. والله ما كاش حيجي يعطيك ميدايه تاع هيا نعطي لك الميداليه الذهبية تاع يعني افحل امراة في الجزائر، يعني المراة الشاطره تاع الجزائر. ولا كي تخدمي، شكون حيجي يقول لك تخدمي شغل تاع دارك؟ صح ما قلت لكمش حاشاكم عيشوا في الدود ولا، انا نغسلو، انا نقو، mais بصح كي نكونوا مرض حنا عندنا هذيك العقليه، على باش اذا كيما انا دوكا نقصت منها. عندنا هذيك العقلية تاع نكونوا مرض ونفورسيو جاتك تاع ما باش تجينا تقول الشطاره، ما ماني مريضه ما نحكمش بلاصتي، لا لا نوض. كاين صوله غير تمرض غير تضربها بالفراش من القول قول، ما على بالها بحتى واحد، اللي كلا اللي ما كلاش، الله يسهل عليهم. mais بصح حنايا لا لا، ساعات كاين واحد النوع تاع نساء، واحد اخر لا لا، كي نمرضو نوضو ونفورسيو، نحبو زعما معليش راني نفورسي دوك نخدم هادي بك. لا لا، مرتي حكمي بلاصة وقعدي، parce que ما كاش حاجة كي تخونك قد ما كي تخونك صحتك. الصحة هي اللي واعره، ردوا بالكم، الصحة والصحة والصحه. ما كاش واحد حاجة تخونك في هذه الدنيا قد صح. انا والله غير كنت مريض، هذه مريضه، هذا المرض يدير déjà l'arthrose، على بالي كاين بزاف اللي مجربينو. كي تحكمك، انا تحكمني رقبتي، دير لي القلقه، يولي راسي يوجع، malgré كاني حاكمه بلاصتي. صح نحب النوض. وعلاش عندي القلقه؟ لاخاطر نحب النوض، نحب النوض نخدم الشغل، نحب الله الله تاع. mais بصح شوفوا، اللي تكون عندها بعيد شر تمرض، انا يا دوك خلاص قانون قاعدة لازم نطبقها في راسي، نمرض نحكم بلاصتي، ما نزيدش نفرصي. ان شاء الله هكذايا نقدر نطبقها. اما خيانات الاخرين حي، والله ما على بالينا بهذه الدنيا كامل. اللي يحب كما يقول لك، ربي يخلي لك غير صحتك، ما حاجة واحدة اخرى، صحتك دراعك وضربي عليها، ما حاجة واحدة اخرى ربي ليهم سطرنا حياتنا، ما نقعدوش نخمو من ولا من. هنايا كانت الدار، رحت لهاديك la coiffeuse كانت مرونة كامل، وهذا plateau miroir صح ما ملاح شابين تحطي فيهم دوزان وكامل، mais بصح تمتم يتغبروا، وكي يتغبروا ولا يعني انا الغبار راكم على بالكم، مادام انا ساكنين ما ندام عايشين في هذه الحياة صافي الغبار كل يوم لازم نجوزو عليه. Alors انايا رحت مسحته، سبقت فيه، كنت حابة ندير نحي هذوك les vernis، نديرهم pochette وحدهم، mais لقيت هذيك pochette صغيره. Alors قلت خلي كي نخرج يا نشري pochette يا نحوس في les pochettes القدم تاوعي وندير فيهم كامل هذوك les vernis نخبيهم. رجعتهم هنايا. هذاك قرعه ريحه تاع الصباط راهي غير طيح، كل ما نوقفها طيح، ما تحكمش روحها. قلت نرجع les vernis كامل، نحط les vernis كامل في واحد ال pochette، mais ما لقيتش واحد ال pochette هكذا كنت نحوس عليها. قلت sinon كي نخرج نشري، ودرت غير les parfums، ومن بعد كي ما لقيت لهمش بلاصة عاودت رجعت ال vernis معاهم كامل. ونشكركم على كاع les commentaires اللي راكم تخلوهم لي، كي نطول تسقسوا عليا. نقول لكم عندي مشتركات راقيات، les femmes de classe، والله العظيم غير شوفوا عندي مشتركات الله يبارك، يخلوا لي واحد les commentaires نحسهم كيما انايا. شوفوا، والله العظيم يشترك عندك غير اللي يكون كيما نتيا، sinon ما يشتركش في هذيك القناه. انا قناة نشوفها كيما انا، ما نقدرش نشترك مع على وحده تكون يعني. ما على بالش كيفاش، لازم نحسها عقليتها قريبه لعقليتي باش نشترك عندها. هنايا شوفوا، سقساتني وحده خطره على الدواء تاع l'arthrose، سقسيتوني بزاف، خليتو des commentaires. كي قلت لكم بلي عندي problème تاع l'arthrose، ما نحبش نفورسي على روحي. قلت لكم الدواء لازم يعطيه لك طبيب. انا عندي تشكك، عندي الدواء، ما حبيتش نبارطاجيه معكم parce que كل واحد يعرف الحالة تاعك، الطبيب ديالك، ما نقدرش نعطيك. عندي دواء اللي يحبس لك السطر، ينقص لك السطر، وعندي mais هدايا تقدروا تشروه عند اللي يبيع الاعشاب. اللي يبيع الاعشاب هايل. هدايا الدهان النعام هذا ولا مش اسمه، الجامد الاصلي هذا تاع النعام هايل. ولا غير شوفوا خياتي، انا كي نديرو شحال ينحي لي السطراح، surtout كي تسخنوا هذيك البلاصة بسيشوار وديروها، هو ريحته شوية قويه، وديري سربيته سخونة وترقدي هذيك، غدوه من داك تحسي هذوك الاعصاب تاعك كامل استرخاو شويه، parce que شتي هذاك l'arthrose تجيك تقول واحد التشنج هكذايا في رقبتك. وان شاء الله اللي عندها هذا ال problème نقول لك ما تفورسيش على روحك، ما تفورسيش على روحك، ما تفورسيش على روحك. دايما خليتو لي في les commentaires بزاف، لقيت نسا اللي عندهم l'arthrose وهذا المرض راهم كامل نسا يعانيو منه. ربي يجيب لنا شفاء كامل، يعني مع المراة، مع كي تزيد، مع الحامل وكامل هادو كامل، مع الوقت راه يجونا غير الامراض. ربي ان شاء الله يكون كامل هذاك التعب تاعنا في ميزان حسناتنا. نقول لكم بقاو على خير، نتلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله. باي باي.